بيقلي إني الأحلى والبنت اللي بيرتاحلها بيطلع كذاب وما بينحب. لا بس هو منه متلن كلن، لا محال جروحي من محلن، وعيشني أحلى قصة حب. ترك لي مطرح جوا القلب بنص القلب، القلب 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 القلب. بصراحة بطيبة قلبه مش موجود، بصراحة رح حبه بدون حدود. بيحميني بيبقى حدي، بيعمل لي شو ما